Bonsoir mes amis, salam alaikum. اليوم nous sommes le 31 octobre donc 2021 وحبيت نهضر لكم على un phénomène اللي يشغل بزاف الرأي العام تاع الجزائر يشغلها. كاين ناس اللي قابلين يفرحوا، كاين ناس اللي ماهمش قابلين. Qu'est-ce qui se passe dans le soi-disant football professionnel en Algérie. Des journalistes, des responsables, ils ne sont pas d'accord. Bon, معليش. البارح درت لكم une vidéo, je l'ai intitulée سميتها l'État jette de l'argent pour le football, pour le foot pro. Effectivement. Donc comme vous كما تعرفوا كلش كاع الجزائريين يعرفوا اللي يتبعوا الفوتبول. On a créé le football professionnel. جاو ناس حكموا لي كلوب قالوا نجيبوا صواد ونجيبوا غير يهضروا، ما جابوا حتى دور، ولاو دوك يطلبوا في لاصقين في الحكومه. اعطينا سينو يخرجوا لي سوبورتور، اعطينا لي سوبورتور يخرجوا يديروا الفوضى. وكاين منها تاع لي سوبورتور يديروا الفوضى، كاين منها il y a des gens qui manipulent les supporters. تاع الناس اللي ما عندهمش لي سوسيتي ناسيونال باغ اكزومبل يخرجوه ويعيطوا وعلى تمدوا للمولوديه وعلى تمدوا لليسما وعلى تمدوا لهذا وحنا ما تمدولناش وحنا جزائريين. اي دونك هاد لي سوبورتور مانيبولي بور ان كاسكروت والله يعطيهم 1000 دينار ويعيطوا. ils ont quand même raison. وعلى تمد نتايا ليك سيرتان كلوب تعطيهم شركه هي تمول وبلا ما تحسب كيما المولوديه سي ان درو قدا بيان بار لا فوت تاع كاع اللي جازوا لي ديريجون، وحتى هذا اللي جا الدرمي هذا برانيه كاع سي ديجون يجيو على جال الصوارد تاع الحكومه. مي ماش نهضر لكم على البروفيسيوناليزم بيسك انا هضرتها في لا فيديو تاعي، اللي حاب يشوفوها جي اكسبليكي بلي ليطا ناريف با ما قدرش لهذا المشكل، ما قدرلوش بكل صراحه ما قدرلوش. ما عندوش الناس اللي عندهم الشجاعه وعندهم لو سافوار فير باش يقولوا للرئيس نحينا البروفيسيوناليزم يا بلو نولوا الفوتبول دو ماس تاع بكري اماتور، الناس تلعب les joueurs ils sont recrutés dans certaines sociétés, dans certains ministères، يروحوا يقراوا ولا يخدموا ويلعبوا. اللي ما يحبش يروح على روحه. واليوم نزلنا نقرا في الجورنال فسطيف اللي هضرت عليها في الفيديو تاعي. جابوا une équipe وجابوا le cheval de Troie تاعهم اللي يعرفوا le cheval de Troie هو سران راح من الكلوب وما عرفش خلى لي داد وراح دار وعاود ولا ما ولاش هكذا ديريكتومون ولا انديريكتومون. بصح هو اللي يهضر، هو اللي يدير كلش، هو اللي يديسيرتي، هو اللي يهضر مع لي جورناليست بواحد الكلام شغل هذيك لاموش تسيتسي اللي ترقد الناس، يهضر باش يرقد الناس. الوغ كو هذا هو وعلى حلفايه وهذاك مش عارف شكون واحد التروازيام مع خاطئ فوتبال كاع قالوا نجيبوا الصوار وحنايا اون فاريغلي البروبليم. فينالمون ما عندهم ني صوار ني والو وملاصقين في ليطا باش يعطيهم. سمعت لا دينيير فوا يا واحد 2 ولا 3 ما قريتها في الجورنال لا بي سي دو سيتي عطاتهم 2 مليار 200. فهمتوا؟ لا بي سي دو سيتي عطاتهم 2 مليار مانيش عارف. واليوم نقرا لو جورناليست تاع الوطن اكريديتي في سطيف واسمو سي با اسمو خلينا كاتب لي تروطوار لوتر بلي دو سونتر فيل. فهمتوا؟ بعد قلت لكم لارجون les APC
باش يخدموا بهم لي تروطوار لي زاوبي يسقموا بهم الشعب المشاكل تاعهم يمدوهم للكلب. ها تروطوارات قال لك الدنيا محلوله لابروش تاع لابروش تاع الشتاء. والشتاء كيفاش هاد لابيسي تمد 2 مليار. دوك البيجي منين مدتهم دابا منين مدتهم وكيفاش مدتهم؟ اسكو لابيسي a le droit de délibérer ou de bon délibérer c'est facile يتلاقاو يروحوا كاش ريستورون تاع الشوا قدام البارك يدخلوا تما ياكلوا يعمروا كروشهم ويديروا لا ديليبيراسيون باسكو كي سون دروا دومي 2 مليار. وكاين شفنا ان ريبورتاج شفنا دي زاتليت صغار شامبيون دالجيري واحد الطفله مع خوها في الاتليتيزم ما عندهمش ترينينغ يجيروا بيه وقال لك رحنا لابيسي وقالوا لنا ايه نعطيوكم ونجيبوا لكم تاع وهذو البنات الطفله وخوها يسون دون اون اسوسياسيون ويجريو حتايا بي نو لا فيديو ان اكزيست. ولا بيسي هنايا في الجزائر هادي تمد 2 مليار لونطون باش يعمروا كروشهم بها. مانيش انا نقولها، انا ما دخلنيش في الصيف، انا ما على باليش انا بالصيف. جو سوي ني لابا جي كيتي سيتيف à l'âge de 10 ans والحمد لله كي رحت للصيف. Je suis venu à Alger, j'ai grandi là-bas, j'ai réussi ma vie هنا في الجزائر. من كنت قاعد في الصيف راني قاعد نتريني. قلت لك لي سيبورتور تاع لونطون واحد دار اون كونفيرونس هو قال ناس مارغولا كيما الاخر اونترونو ويكريتيكي في لي ديريجون وقال لهم نحبوا نعرفوا وراهم دراهم. بيرسون لي ريبوندي. شكون اللي يريبوندي له؟ يريبوندي له السراق توجور عنده لا ريتوريك والكذب. قال انا ما عنديش، انا عندي الكوميسار كونت وعندي لو بيلون، ما ريبونديش انا من الناس اللي يهضروا هكا. لا محمد سي دي سوبورتور تاع لونطون يزون دروا دو سافوار منين جبتوا الدراهم وكيفاش صرفتوهم. ورا الدراهم اللي ديتو سي با لي 2 مليار هادو قبل ديتو. دونك شوف لحقنا في فوضى ليطا ما قدرش. انا نقول لكم اون ديريكت، انا نقول لكم ni le ministre des Sports, ni la FAF, ni le gouvernement ne sont capables de régler ce problème épineux. Rare. Alors que la solution elle est très simple. Au vu des bilans, au vu des bilans négatifs et l'endettement des clubs, ils n'ont plus le droit d'exister, les clubs. Ils n'ont plus le droit des clubs pauvres. Donc des milliards et des milliards, c'est les banques. Ou la FAF c'est toujours les mêmes, la FAF, et Mengulakum. Le nouveau président de la FAF, خضرا فوق عشاء، خضرا مسكين فوق عشاء. أنا نقولها لكم جا عنده لا تيوري يهدر بيا، يهدر كيما السراب، بصح الخدمة ربي يجيب. طوق دايرين بيه للو كيما هذاك البهلول، بهلول ودار من هذاك تاع هذاك الاخر واسمه تاع الشلف، دايرين بيه واحد العباد ينوريا ما يعرفوا يقراوا ما يعرفوا يجيريو ما والو، قاعدين يمدوا في الدراهم. القانون يقول يفو با دوني لي ليسونس او جون اللي عندهم لي ديت وما يعطيهم لي ليسونس. وكاسكو سي هذا تاع نقول كلمه قد ربي، والله تاع نقول كلمه قد ربي رزقه وانا ما رايح هذاك لا ميديوكريتي هذه. الوغ كي سوفي نديرو الدوسي. هاك لا كوميسيون اللي دارها المينيستر هذاك، لا كوميسيون تاع شارجي دورغانيزي لو بروفيسيونال. Il faut pas organiser le professionnel.
il faut éliminer le professionnalisme متزايد ولا il faut supprimer le professionnalisme من الجزائر. Il faut le supprimer. Il y a des lois pour. Les lois existent. Ce sont des clubs pro. عندهم des actionnaires, عندهم des risques commerce, عندهم ما نعرفش عندهم. Et ils sont déficitaires. Ils sont en ruine. Ils sont en faillite. La justice les déclare société en faillite. Il ne faut pas leur donner encore de l'argent. En faillite, c'est d'attendre rien. Le président de la République, dans toutes ses allocations, للشعب كي هذا الشعب يفهم الناس يقول لهم هاو واش درنا كوم ايكونومي كي حبسنا سيرتان برودوي لامبورتاسيون هاو واش نقصنا رانا ربحنا دورو من ربحنا 2 دورو من هي رانا نديرو ليكسبورتاسيون باش نربحو 4 دورو اي تو اي توت لي زيكونومي اللي يدير الرئيس ناس قاعدين في الفوتبول ياكلوا في الدراهم ياكلوا في الدراهم ياكلوا فيهم pour leur jouissance personnelle باش يلبسوا الكوستيمات تاع المدرعين كونترفاسون وباش ياكلوا في لي ريستورون باش يروحوا لي كرون اوتيل pour se faire connaître. Et la fête تاع البروفيسيوناليزم هنا لا كوميسيون هذيك اللي دارها المينيستر هذيك elle 3 ولا 4 mois من elle a été installée ما دارت والو elle est d'ores et déjà out. elle ما دارت والو ما دير والو. راني نقولها لك. Et ce n'est pas le président de la FAT ou là le bureau fédéral de la FAT تاع الجماعة parce que كان le président تاع la FAT إنسان قاري لاباس عليه وكتبنا بالهضرة بلا تيوري وكان اللي مرقونا اللي لو ما قاريين ما والو قاعدين ما يديريش ويديروا له في طراكنا ويديروا له في الكروشفي هو ما على بالو. Donc la commission هذه ما عندها ما دير. Et ce n'est pas la FAT qui réussira à tenir le professionnalisme de la GIE. Ce n'est pas le ministre de la Jeunesse et des Sports. Ce n'est pas le Premier ministre. C'est une décision souveraine du président de la République. Il dit le dossier. Depuis quand, depuis le professionnalisme, maintenant il a été installé, شحال الداو كاع لي كلاب شحال الداو وراهم لي بيلون ويابا ما كاينش المحاسبه اللي يجي يدي لي ديريجون تاع الكلاب يديو ولي سيبورتور الترا يعيطوا لهم يديوهم معاهم يديوهم في الزرده لي سيبورتور الترا اللي يخرجوا في الطريق زعما يعيطوا ويسبوا ويديروا التشويش سي بور باش يديوهم معاهم لي ديبلاسمون كاين كيما لونطونت وكيما المولوديات داهم للمروك داهم بارتو ويعطيهم دراهم ويقول لهم هضروا علينا باللي وما ديرولناش المشاكل. اي سي كوم سا كاع الشعب كاع هاد اللي مرقونا ياكلوا في الدار تاع الجزائر والحكومه قاعده اون اكسبارت هذا يستنى فيها هذا يستنى شكون اللي مد l'ordre de d'arrêter la CENI حبسونا لازم واحد اللي نوض وتغيروا الجزائر هذه ويقول لهم بركات حبسونا هاد السينما هذه هو لو سول لو بريزيدون دو لا ريبوبليك. واتونسيون ما يخوفوش لي كونسيي وهذو اللي يدور لي مارغونا اللي دايرين بهم يخوفوا يقولوا له نو راك تشوف نسولفي نحبسوا لو بروفيسيوناليزم ونحبسوا لي ماتش دو فوتبول كيما كنا بكري ينوضوا لي جون تاع لي غروند فيل يمانيفيستي ويكسروا خلي ينوضوا يكسروا اكوا سالي سيكوريتي دي جون فحوله مقاجين قاريين ومقاجين يخدموا في لابوليس في لا جوندارمري والشوماره تاع لي سيبورتور هادو يبزنسوا في لي مارشي يشيلوا يبيعوا في لا دوفيز
ويمشيو يبيعوا سبادريات، يبيعوا في التريكاوات، يروحوا منا يجيبوا القش يبيعوا منا، ونهار كونت يساجي دو سبور ينوضوا. Et ben, les services de sécurité algériens sont capables de tout. Ils ont arrêté le Hirak. Ils ont enterré le Hirak quand ils ont voulu. Ils ont cassé le tabou de Bled Khabel, intouchable. La Kabylie intouchable. حتى انه لو يدخلوا يجيبوا فيهم كي الزواج بالدماء. Les jeunes تاعنا ils sont là. Mais مساكن مبلوكينهم. مبلوكينهم. Les politiques مبلوكينهم. Non, c'est une blague, c'est on va trouver une solution. Maintenant, il y a une autre solution. Si l'État, ما نهضرش على l'État, نهضر على البريزيدون. Si الجيش بلي عنده دي مليار ينحي من لي روسيت تاع لي زيدروكاربور ويخلي الفوتبال يمشي هكا، يمد كاع اللي كذب، كاع يعطيهم دراهم يحلهم الشكاره ويخلي لي سوبورتور يعيطوا ولي جوار يخلصوا 180 200 250 ولي جوار تزيد تكبر كروشهم ويشوفوا طوموبيلات ويديروا وعايشين في لي زوتيل ويديو فاميلتهم ويديهم اوفري ويبزنسوا في لي فاكتور وفي لي بون تاع الريستورون يروحوا ياكلوا بور 10,000 دينار يقولوا دير 20,000 ما راحلكش دير 20,000 كوميسار وكونت تاعنا وين على بالك راح يحسب الكاسكروطات دير برك سي كوم سا كي غونفي لي فاكتور ويديو في الدراهم. يبدي السينما كبيره والجزائر قادر عليهم كون يخليو الشرفاء كما يقول بالقص ديره خليو الشرفاء تخدم وتشوفوا كيفاه. بيرسون نو دوا فيغ بور على ليطا الجيريان. لازم تعلموا هذه، لازم تعلموا. نضوا عليها تحية عليها تابعوا عليها نموت في باب الواد والبارك ولا يصليوا برا ويدي فيه لابوليس. ومن بعد جاونا القبائل تاع الماك وهاد القبائل هادو تاع العروش ومن بعد ولاونا لا مافيا تاع لي سبيكيلاتور ويدي فيه يدي فيه ليطا الجيريان. alors que l'État algérien عنده les moyens. C'est la troisième force militaire en Afrique. Alors, il a les moyens de contrecarrer. Il faut recruter les services de sécurité ou les familles, il faut recruter les gens, surtout à Sud. Il faut les recruter comme des militaires, comme des policiers. Il faut construire les prisons. Il faut construire autant de prisons lesquelles pour mettre la racaille في الحبس اللي يجوا ضد الحكومه. allez, salam alaikum.